السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد من اشرف تيك توك. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا كلكم كويسين وبخير ان شاء الله. والفيديو ده متعلق بالشاشات سوني الاوليد والشاشات ال جي الاوليد. ويمكن كتير من الناس تعرف او ما تعرفش ان الشاشات سوني الاوليد بتستخدم نفس بانل الاوليد بتاعت ال جي، وده يمكن بسبب ان ال جي تعتبر اكبر مورد ومصنع على مستوى العالم للبانل الخام بتاعت الاوليد، وهي المهيمنه والمسيطره على السوق بتاع شاشات الاوليد بشكل كبير. وبتبتدي ان هي تصنع البانل الخام نفسها وبتبيعها لشركات تانية زي سوني وفيليبس وفيزيو وغيرهم من الشركات. والشركات دي بتبتدي ان هي تحط البروسيسور او المعالج بتاعها وبتستخدم السوفت وير الخاص بيها علشان يتنافسوا في جودة الصورة ويقدموا اسعار مختلفة لفئات مختلفة من الناس. وبالتأكيد لو انت عندك شاشة اوليد او لو لسه هتشتري شاشة اوليد فاكيد سمعت عن مشكلة البيرن ان او احتراق البيكسلز، والمشكلة دي عاملة قلق ومسببة هاجس عند ناس كتير سواء اللي عندهم الشاشة او اللي لسه هيشتروها. وسببت لي انا شخصيا الهاجس دوت بما اني عندي السي 10 الاوليد بتاعت ال جي. وبالتاكيد برضو يهمني زي الناس ان انا احافظ عليها واحميها من البيرن ان او احتراق البيكسلز عشان اخد احسن جودة صورة منها لاطول وقت ممكن. فطبعا اول ما فتحت الشاشة ودخلت على الاعدادات بتاعتها ابتديت ادور على الاوبشنز والخيارات اللي بتساعدني على ان احافظ عليها. فلقيت الاختيار بتاعت شاشة التوقف الاوليد او لو قايم عندك بالانجليزي هتلاقي اسمها الاوليد سكرين سيفر. فلو دخلت على الاوبشن دوت هتلاقي عندك 3 اختيارات وهما البيكسل ريفريشر او تحديث البيكسل، وهتلاقي زيهم في الشاشة بتاعت سوني البانل ريفريشر. وهتلاقي تاني اختيار عندك وهو تبديل الشاشة او السكرين شيفتنج، وتالت اختيار هو ضبط اضاءة الشعار او اللوجو لومينس ادجستمنت. فلقيت ان هما دول الثلاث اختيارات اللي قدامي اللي انا اقدر من خلالهم ان انا احافظ على الشاشة من البيرن ان. ولكن طبعا انا الموضوع ما وقفش عندي عند كده وابتديت ان انا اتعمق فيه بشكل اكبر، وبالاخص ان انا لقيت جوه كل اوبشن منهم اختيارات تانية. يعني لو دخلت جوه البيكسل ريفريشر هتلاقي يا اما انك تختاره بشكل اوتوماتيك يا اما تختاره بشكل مانيوال. وهتلاقي جوه برضو ضبط اضاءة الشعار يا اما منخفض يا اما عالي. فامتى استخدم ده او امتى ابقى بستخدم ده او ايه الصح فيهم؟ او يعني انا ابتديت اخاف ان انا مثلا ابقى بستخدم حاجة فيهم غلط فابقى بضر الشاشة اكتر ما بستفيد. فطبعا قعدت ادور على جوجل كتير قوي في الموضوع ده، يمكن الاسبوع اللي فات ضاع مني في التدوير في النقطة دي. وطبعا يعني يمكن لقيت اكتر حته الاقاويل فيها متضاربه الحته بتاعت البيكسل ريفريشر واستخدام البيكسل ريفريشر. ودخلت على منتدى من المنتديات فلقيت ان في حد بيقول ان هو قدر انه يكرر السؤال بتاعه للدعم بتاع ال جي في اكتر من دوله زي السويد وانجلترا والمانيا، وكمان سال الدعم بتاع سوني والدعم بتاع فيليبس هل اذا كان يقدر يستخدم البيكسل ريفريشر او البانل ريفريشر بحريه، يعني يستخدمها كل يوم او كل اسبوع او كل شهر زي ما هو عايز، ولا هل دي حاجه ممكن ان هي تاثر على الشاشه. فبيقول برضو انه لقى الردود بتاعه التقنيين متضاربه، وفي ناس قالت له ممكن تستخدمه عادي مفيش مشكله، وفي ناس قالت له لا ما تستخدموش كتير علشان ده ممكن ياثر على العمر الافتراضي بتاع الشاشه ويبوظها. فطبعا الموضوع ده جنني اكتر وخلاني يعني عايز اعرف المعلومه من مصدر موثوق، هل اذا كنت هستخدم البيكسل ريفريشر ده ولا ايه الحكايه بالظبط. فعملت يعني عمليه بحث كبيره جدا وقدرت ان انا اوصل لشويه نتائج وشويه نصايح هقول لكم عليها دلوقتي. بس يا ريت لو كنت لسه ما اشتركتش في القناه انك تشترك وتدوس على زرار السبسكرايب وتفعل جرس التنبيهات علشان يوصلك كل جديد من محتوى القناه والفيديوهات المتعلقه بالتكنولوجي ومراجعات الاجهزه الالكترونيه. ودلوقتي علشان ابين لك قد ايه الموضوع فيه شويه غموض يعني وتضارب في الاقاويل، فانت لو دخلت على موقع جوجل وكتبت البيكسل ريفريشر هتظهر لك نتائج من موقع ريدت مثلا او المنتدى بتاع ريدت. هتدخل عليها هتلاقي الثريد بتاع البيكسل ريفريشر ذا فيردكت، وهتلاقي يعني حد بيسأل بيقول I have seen conflicting posts in regards to the pixel refresh function on LG OLEDs. Some say that they damage the panel if used too often. Others says the feature wouldn't be there if it caused damage to the panel. يعني هو بيقول يا جماعه انا شفت بوستات كتير متضاربه في موضوع البيكسل ريفريشر، وفي ناس بتقول لي ما تستخدموش علشان بيأثر على الشاشه، وفي ناس بتقول لي لا استخدمه عادي لو هو كان بيضر بالشاشه ما كانتش الشركه من البدايه حطيته في الاوبشن بتاعها. فعلشان الخص لكم الموضوع ده واوضح لكم الغموض المحيط بيه فلقيت ان من الضروري او من المهم ان اعرف البانل دي ازاي بتشتغل، وقلت الخص لكم الموضوع ده بشكل سريع كده ومبسط بدون ما ندخل في تفاصيل علميه عميقه. وكلمه اوليد هي اختصار لاورجانيك لايت ايميتنج دايود او الصمام الثنائي الباعث للضوء العضوي. والبانل بتاعت الاوليد بتتكون من 5 طبقات. اول لاير او طبقه وهي طبقه السبستريت ودي الطبقه اللي بتكون شايله كل المكونات بتاعت الشاشه. وتاني طبقه وهي طبقه الانود ودي الطبقه المسؤوله عن القطب الموجب للتيار الكهربائي. وتالت طبقه وهي الكوندكتيف لاير وهي طبقه موصله للطاقه ومصنعه من مواد عضويه. والطبقه الرابعه وهي الاميسيف لاير وهي طبقه باعثه للاضاءه وهي برضو مصنعه من مواد عضويه. والطبقة الخامسة وهي الكاثود وهي مسؤولة عن القطب السالب للتيار الكهربائي. فلما التيار الكهربائي بيعدي من طبقة الأنود لطبقة الكاثود أو العكس من الكاثود للأنود
فبيبتدي ان هو يحرك الشحنات الكهربائيه او الذرات اللي فيها شحنات كهربائيه في الطبقه بتاعه الاميسيف لاير والكوندكتيف لاير، ونتيجه تحرك الموليكيولز او تحرك الشحنات الكهربائيه دي بينتج عن التفاعل الكيميائي ده الفوتونز او النور اللي احنا بنشوفه من الشاشه. فكل ما الماده العضويه دي بتتعرض لتيار كهربائي اكتر او لفولت اعلى، كل ما بتديلك قوه اضاءه اعلى. وطبعا الموضوع ده بيحصل في كل بيكسل بشكل منفرد، لان زي ما احنا عارفين ان شاشات الاوليد بتتميز على شاشات ال LCD التقليديه في ان كل بيكسل فيها بتنور لوحدها، ولكن علشان هي مصنعه من مواد اورجانيك او من مواد عضويه، فالمواد دي من عيبها او من السايد افكتس بتاعتها ان هي قابله لانها تتحلل او تفنى بمرور الوقت كل ما تتعرض اكتر للتيار الكهربائي. والموضوع ده بيوضح لنا سبب الايمج ريتنشن او البيرن ان واحتراق البكسلز نتيجه عرض المحتوى الثابت على شاشات الاوليد لمده زمنيه طويله، لان طبعا الشاشه لما بتكون لسه جديده فبتكون الشحنات الكهربائيه فيها متوازنه ومتساويه على المساحه بتاعه البانل بتاعه الشاشه كلها، علشان تقدر ان هي تعرض لك لون يونيفورم وموحد وما تكونش فيه اي بقع او تلاقي فيه مساحه فيها اللون فاتح وحتت اللون فيها غامق. وطول ما انت بتتفرج على محتوى متنوع زي مثلا فاتح فيلم وبعدين بتقلب على مسلسل وبعدين برنامج، فمفيش اي مشكله خالص من ان الشاشه يحصل لها اي حاجه. وبالمناسبه في العمر الافتراضي للشاشات الاوليد بيوصل ل 100,000 ساعه، وده يعتبر اكتر بكتير من قبل كده، لان اول ما الشاشات الاوليد ظهرت كان العمر الافتراضي ليها 36,000 ساعه، ولكن LG طورت من التكنولوجي بتاعه المواد اللي بتستخدمها او المواد الاورجانيك اللي بتستخدمها، فخلت العمر الافتراضي بتاعها دلوقتي بيوصل ل 100,000 ساعة. فزي ما قلت انك طول ما انت بتعرض محتوى متنوع على الشاشة فمفيش اي مشكلة، لكن لما بتبتدي انك تشغل محتوى ثابت لمدة زمنية طويلة، زي مثلا انك تفتح نشرة اخبار CNN كل يوم طول الاسبوع وطول الشهر وطول السنة، فهنا بتبتدي المشاكل، لان اللوجو الثابت او المحتوى الثابت دوت بيخلي البيكسلز اللي في الشاشة تتعرض لشحنات كهربائية طويلة لمدة زمنية اطول، وبالاخص كمان لو اللوجو ده مضيء قوي او فيه الوان زاهية قوي، فده بيأثر على البيكسلز دي ويخلي عمرها الافتراضي يقل بسرعة عن بقية البيكسلز اللي في الشاشة. وبالطريقة دي انت مش هتقدر انك تحلها ولا بالبيكسل ريفريشر ولا بالسكرين شيفت ولا بأي حاجة، لان في الحالة دي بتكون البيكسل نفسها باظت والنور بتاعها بيضعف او اللون بتاعها بيتغير. ولذلك ففكرة انك تشغل محتوى ثابت على الشاشة لمدة زمنية طويلة ده اكيد بيأثر عليك. ودلوقتي هدخل على موقع LG علشان اوريلكم الشرح بتاع التولز او الاسلحة اللي هم سايبينها لنا علشان نحافظ بيها على الشاشة من البرن ان. وهنلاقي اول حاجة السكرين شيفت وكاتبين this is technology reduce the potential of retention when the screen image is fixed for a long time screen shift to move the pixel of the static area. فمعنى الكلام ده ان الشاشة لما بتحس ان في محتوى ثابت عليها لمدة زمنية طويلة، فبتبتدي ان هي اوتوماتيك تحرك المحتوى الثابت ده بيكسل يمين او بيكسل شمال او فوق او تحت. المهم ان هي بتحركه في حدود انت صعب جدا انك تلاحظها، علشان بس ما تفضلش نفس البيكسلز معرضة لنفس الشحنات الكهربائية ولنفس كمية الإضاءة طول الوقت فتأثر عليها. وتاني حاجة هي لوجو لوميننس ادجستمنت أو ضبط إضاءة الشعار. هو بيقول لك this technology detects on screen logos and reduce the luminance in the affected area. فمعنى الكلام ده ان الشاشة بتكتشف بشكل اوتوماتيك المحتوى الثابت عليها لمدة زمنية طويلة زي اللوجو بتاع القناة مثلا، وبتبتدي ان هي تقلل النور بتاعه. ولو دخلت جوه الاوبشنز بتاعت الخيار ده هتلاقي فيه عالي ومنخفض او هاي ولو. وهاي ولو هنا مش مقصود بيها القوة بتاعت الاضاءة، ولكن المقصود بيها السرعة بتاعت تطبيق الشاشة للإفكت ده. بمعنى مثلا انك لو اخترت لو فهتلاقي الشاشة بتاخد وقت شوية على ما النور بتاع اللوجو ده يقل، ولو خليتها هاي فهتلاقي اللوجو ده النور بتاعه بيقل بسرعة. فالموضوع يعني راجع لتفضيلك، مش حاجة يعني مهمة قوي. فأنا دايما بخليها على لو، لأن الشاشة لما بتكون لسه جديدة بتكون اوتوماتيك مظبوطة على لو، فأنا شايف إن ده يعني أفضل اختيار، مش هحتاج إن أنا أغيرها قوي. تالت حاجة وهي أكبر حاجة وهي البيكسل ريفريشر، موضوع الحلقة كلها. والبيكسل ريفريشر هما كاتبين عنها هي feature built into LG OLED TV automatically detect the pixel deterioration through periodic scanning compensating for it as needed. It also senses any TFT thin film transistor voltage change during power off to detect and correct pixel degradation by comparing it with a set reference value. معنى الكلام ده ان الشاشة برضو بتبتدي بشكل اوتوماتيك انها تكتشف اي تدهور بيحصل لاي بيكسل عن طريق انها بتعمل مسح دوري للشاشة، وبتبتدي ان هي تعوض التدهور اللي حصل فيها ده. وكمان بتبتدي تكتشف اي تغير في الفولت بتاع كل بيكسل عن طريق ان هي بتقارنها بالفاليوز الثابتة او يعني بالفاليوز بتاع ضبط المصنع اللي هي القيم الاساسية اللي كانت محطوطة للفولت بتاع كل بيكسل. ولو لقيت اي تغير في الفولت ده بتبتدي ان هي تظبطه تاني بشكل اوتوماتيك. هنلاقيهم بعد كده بيقولوا لنا ان عندهم نوعين من البيكسل ريفريشر، وهو الاوتوماتيك والمانيوال. والاوتوماتيك ده بيشتغل كل 4 ساعات، يعني لما الشاشه بتقفل 4 ساعات تشغيل بتلاقي البيكسل ريفريشر اشتغل.
يعني لو الشاشة النهاردة اشتغلت ساعة وبكرة ساعتين وبعد بكرة ساعة، فبمجرد انها بتقفل 4 ساعات فالكويك بيكسل ريفريشر ده بيشتغل. وكمان هنلاقي البيكسل ريفريشر اللي بيشتغل كل 2000 ساعة، وده بيبقى البيكسل ريفريشر الكامل وبياخد حوالي ساعة تقريبا على ما بيخلص. وهو بالمناسبة بيشتغل والشاشة مطفية، فلازم الشاشة تكون محطوطة في الكهرباء بس الشاشة مطفية. وبيقول لك برضو ان انت لو شفت خط لونه ابيض او خط بقى معدي في الشاشه بالعرض، فده مش معناه ان في حاجه في الشاشه، لا ده هو البيكسل ريفريشر بيعمل كده علشان بيبتدي ان هو يقسم الشاشه لباتشات بالطول، وبيبتدي ان هو يظبط الكهرباء بتاعتها او يظبط اي حاجه يلاقيها مش مظبوطه في البيكسل. طيب ممتاز جدا، دلوقتي احنا عرفنا الاسباب بتاعه البيرن ان، وعرفنا ان عندنا اسلحه هتساعدنا على ان احنا نحمي الشاشه من البيرن ان، زي ضبط اضاءه الشعار او تبديل الشاشه او البيكسل ريفريشر اللي بيشتغل كل 4 ساعات او كل 2000 ساعه. ولكن هنا هيظل السؤال، هل انا محتاج ان انا اشغل البيكسل ريفريشر ده بشكل يدوي او بشكل مانوال ما بين ال4 ساعات وما بين ال2000 ساعه تشغيل ولا لا؟ وعلشان اجاوب على السؤال ده هدخل على موقع AVS فورم، وده منتدى عالمي مشهور جدا في المراجعات بتاعة المسارح المنزلية وشاشات التلفزيون، وهو موقع موثوق جدا وعليه اكتر من 1,300,000 مستخدم. والموقع ده هتلاقوا عليه ثريد خاص بالشاشات بتاعة LG ال C10 وال G10 والأسئلة المتكررة أو الأسئلة الشائعة عن الشاشات دي. ولو نزلنا في الصفحة تحت شوية كده هنلاقي السؤال بتاع What is the purpose of the pixel refresher function، او ايه الهدف من البيكسل ريفريشر. فنلاقي طبعا الشرح اللي احنا قلناه كله من شويه، وهنلاقي بعد كده سؤال تاني بيقول وات بيكسل ريفريشر اكتوالي داز، او يعني البيكسل ريفريشر بيعمل ايه بالظبط. فهنلاقي برضو ان هو بيقول نفس الشرح اللي احنا لسه متكلمين عليه من شويه. وهنلاقي السطرين المهمين جدا دول وبيتكلموا فيهم عن الهول بيكسل ريفريش بروسيس is done in vertical batches which is what causes the panel bending and why the bend move over time. If the pixel refresh would not run, the brightness uniformity of the panel would be affected in time over months of use. The panel would just get zones that are dimmer than other. The pixel refresher has a big downside that it shortens the lifespan of the panel. The operation of leveling down of the voltage current value is a big stress for the panel. This is why you should not be using the pixel refresh function repeatedly or at short intervals of time. The automatic run at 2000 hour is just enough and it would ensure a long lifespan of the panel. يعني معنى السطر ده انه بيقول ان البيكسل ريفريش ده من العيوب بتاعته انه بيقلل من العمر الافتراضي للشاشة، لان عملية التقليل بتاع الفولت الكهربائي الزائد في اي بيكسل ده بيعتبر ضغط كبير على البانل، ولذلك فاستخدامه بشكل متكرر بيأثر من العمر الافتراضي للشاشة. وان البيكسل ريفريشر اللي بيشتغل بشكل اوتوماتيك كل 2000 ساعة ده كافي جدا لان هو يديلك عمر افتراضي كويس للشاشة. حلو جدا. طب دلوقتي ممكن الناس تسألني انت ليه يا اشرف بتقرا لنا كلام من موقع احنا مش عارفينه؟ احنا عايزين كلام من مصدر موثوق، عايزين كلام من موقع LG او من موقع سوني. في الحالة دي هقول لكم يا جماعة ان انا اكيد كان اسهل حاجة عندي ان انا اجيب لكم كلام من موقع LG، ولكن الفكرة هنا ان LG في المواقع بتاعتها ما قالتش بشكل صريح هل ان احنا ممكن ان احنا نستخدم البيكسل ريفريشر ده في اي وقت زي ما احنا عايزين، ولا هل دي حاجة ممكن نستخدمها وقت الحاجة بس. فالموضوع عند LG مش واضح، مفيش اي كلام محدد عندهم. ولكن لو دخلنا على الموقع بتاع سوني اللي بتستخدم نفس البانل بتاعت LG واللي عندها برضو نفس الخاصية بتاعت البانل ريفريش، هنلاقي الموضوع مختلف. فالموقع بتاع سوني هنلاقي برضو why does the panel refresh do on my OLED TV، فهنلاقيهم بيقولوا ال panel refresh automatically runs to adjust the uniformity of the OLED TV screen when you use it for a long period of time. نفس الكلام يعني اللي احنا بنقوله اللي احنا عارفينه. هنلاقي بعد كده عندنا تحذير او warning باللون الاحمر وبالخط الاحمر بيقول لك don't perform the panel refresh more than once a year as it may affect the panel usable life. يعني سوني اعلنت بشكل صريح على الموقع الرسمي بتاعها بفونت عريض بلون احمر ان استخدام البانل ريفريشر لاكتر من مره في السنه ممكن يأذي الشاشه ويأثر على عمرها الافتراضي. ولذلك بعد الكلام اللي شفته على موقع سوني وعلى موقع AVS فورم فاقدر اقول لك ان استخدام البيكسل ريفريشر لاكتر من مره في السنه اكيد هيكون مؤذي للشاشه بتاعتك، وما تستخدموش الا في حالات محدده جدا، وهي انك تبتدي تشوف اي ايمج ريتنشن على الشاشه، او انك تبتدي تشوف اي بقع، او انك تبتدي تشوف اي حاجه علمت في الشاشه. وهي دي الحالات المحدده قوي اللي ممكن تستخدم فيها البيكسل ريفريشر بشكل يدوي. ولكن طول ما الصوره عندك كويسه وكلير ونقيه ما تحاولش تستخدم البيكسل ريفريشر خالص. ولو عايز تستخدمه يبقى زي ما قلنا مرة واحدة في السنة
او كل 2000 ساعة تشغيل، حتى لو انت هتشغله برضو بشكل يدوي بس كل 2000 ساعة. والموضوع بتاع ساعات التشغيل ده سهل جدا انك تعرفه، لو دخلت على القائمة بتاعت الشاشة هتلاقي الدعم في اخر حاجة، هتلاقي معلومات حول الشاشة هتدخل عليها، هتلاقي تحت خالص العدد بتاع ساعات التشغيل بتاع الشاشة. او لو انت القائمة عندك بالانجليزي هتلاقي في السبورت في التي في انفورميشن، هتدخل على التي في انفورميشن هتلاقي التوتال باور اون تايم، ومن خلاله تقدر تعرف الشاشة اشتغلت قد ايه. وبالطريقة دي تكون حافظت على الشاشة بتاعتك لأطول فترة ممكنة. وبكده أكون وصلت لنهاية فيديو النهاردة، ودلوقتي تقدر تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي هتظهر قدامك دلوقتي. وفي النهاية يا ريت لو الفيديو مفادكم فعلا ما تنسوش اللايك والسبسكرايب والشير، ونتقابل في فيديو جديد إن شاء الله. سلام.